السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ صحة لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم طيبت اللحم بالبرقوق معسل والمشماش، وبغيت نشارك معكم الطريقة. من بعد المشماش راه درت ليه الكركاع، حمرته شوية في الفران وزوقت به الكركاع. نتمنى تعجبكم الطريقة، وكل واحد عنده خيره في دارو. دابا العيد ان شاء الله جاي، علاش لا ما ديروش شي طبق بحال هذا ان شاء الله. يلا خوتي، خليت لكم الراحة. بسم الله. هنايا عندي اللحم راه كيبقى لكم القياس ديال اللي بغيتو نتوما. بالنسبة للعطريه، عندي معلقه صغيرة ديال السكينجبير، راس معلقه ديال، نص معلقه صغيرة ديال القرفه، ومعلقة صغيرة ديال الخرقوم، نص معلقه ديال البزار، عويد ديال القرفه، شوية ديال الملحة والثومه. غنزيد عليهم واحد البصله مشلضه رقيقه، كاس صغير ما عامرش مخلط زيت بلديه وروميه. صافي، دابا غنشعل عليه ونخليه كيتقلى. صافي، راه خليته حتى تشحرات ديك البصله. ما تصور لياش واحد الكاس ديال الماء، داك اللي عبرت به الزيت عمرته بالماء وزدته مع اللحم والعطريه باش ما كتحرقناش العطريه. دابا غادي نمرق القياس اللي غادي يقدني ديال الماء. صافي، هذا راه كياخذ نص لتر وهاد الغراف هذا. صافي، دابا غادي نسد عليه ونخليه يطيب. صافي، دابا غنسد عليه، تخليوه على قياس اللي يطيب لكم اللحم، ساعة، ساعة الا ربع هكاك، المهم على حسب اللحم. منين يطيب اللحم صافي راه نطفيو عليه. عندي هنايا البرقوق، انا راه خديت غير القياس اللي غادي يقدني، نتوما ديك الساعة راه كيبقى القياس. كنفزقو قبل في الماء ونغسلو مزيان ونحكو بيديا، وكنصفي داك الماء وعاد كندير الماء. دابا هذا هو اللي غيطيب فيه وغيتعسل فيه. ونفس سميتو كنديرو حتى المشماش، حتى هو داكشي اللي كندير البرقوق كنديرو المشماش. دابا غنشعل عليهم ونخليهم يطيبوا. صافي، بدا كيطيب. دابا غنزيد ليه السكر. بسم الله. ندير ليه 4 المعالق ديال السكر سنيده. المشماش حتى هو راه درت معاه واحد العويد ديال القرفه، حيت المشماش ما خصوش القرفه بزاف باش ما كيجيناش. هذا غندير ليه غير 2 معلقات بركة عليه، راه قليل. غندير ليه معلقه صغيرة ديال القرفه البرقوق، والمشماش غندير غير شوية، ما غنديرش بزاف، هذا القياس بركة. غندير هاد المعلقة ديال العسل صغيرة، والمشماش حتى هو. غندير شوية ديال المسكه حره، غير واحد الغبيره صافي باش تنسم. غادي نزيد ليه واحد المعلقة ديال الزيت نباتيه باش كيعطينا اللمعان البرقوق. حتى المشماش حتى هو غندير ليه غير شوية، ماشي بزاف حيت راه قليل عندي. صافي، دابا نخليهم يتعسلوا حتى تيشربوا مزيان هاد السكر ديالهم وعاد نطفي.